الايمج كونسلتنت ميمي رعد صارت معنا اليوم باستوديو عشان نتكلم عن تفاصيل ابرز اطلالات النجمات هالاسبوع، لكن بالبدايه خلال لقائنا الاول مع كريس بشار كان عندها تعليق على فقره ياي اور ناي، وعلى فكره عندها رساله خاصه ليكي، فخلينا نتفرج. اوكي. انا كثير بحب كيف بتقدموا صحيح البرنامج تبعكم ترندينج، وبحب الصبايا اللي موجودين بالاستديو، وبحب الفقره تبع الناي وياي كثير بحبها. الله يستر بكره بس يطلعوا الصور الفوتو سيشن. بليز اعمل لي واسطه عند ميمي اسمها، بليز اعمل لي واسطه عندها مشان كلهم تقول ياي. يعني هي صراحة شيز ريلي سويت، ونوجه لها تحية أكيد. وطبعا خلص إنه توسطت عند صبحي. لا بس ليكي كلمة حق تنقال، ما بدها واسطة. الصراحة كثير كانوا حلوين اللوكس، سوت عدة لوكس بين الكاجوال والأوت كوتور، فخلينا نتكلم عنهم وقولي لي رأيك. ليكي واللي حبيته أكثر شيء اللي لفت لي نظري هي تعرفي غير الملابس الحلوة والألوان يلي بتلبق لها يلي اختارتها، تسريحة شعرها يعني بكل هالبساطة، ما كان في شيء اوفر، عرفتي كله سمبل، حتى الميك اب تبعها يلي هو انا بحبذ هالشيء، فما بقدر اقول لك كريس غير ياي. يعني احلى شيء ميمي انه بدينا الحلقة ببيج ياي، لكن الحين خلينا نتكلم عن نجوى كرم اللي كانت حفلتها الاولى في السعودية ضمن حفلات موسم الشرقية. شفنا نجوى كرم لابسة فستان من تصميم رامي قاضي، الفستان هو ايفنينج دريس يعني ميرميد كات، وكان كله كولرد ميررز. ايش رايك في الإطلالة؟ هالستايل الفساتين اكيد ما بيصلح الا على ستيج وبده حفله هالقد مهمه. القصه ما فيني اقول غير انه بتناسب جسمها ما شاء الله عليها، والترتر كثير رائج، خلطه الالوان كمان هي من الالوان الرايجه لهيدا الموسم الربيع صيف 2019. فكل اطلاله الفستان بحد ذاته لو هو هالقد ثاقع وملفت للنظر قوي، بس يس اتس ستيتمنت دريس حلو. المأخذ اللي عندي هو تسريحة الشعر، بعرف انه هي عندها سيجنتشر صح، بس انا لإلي مع هيك فستان وهيك جسم حلو كيف فيني اعمل تسريحة تاني اخف، ما تكون هالقد يعني طاغية كمان مع الفستان. يعني صار في عندي too many things going on، غير ما نحكي عن الميك اب طبعا. بقى الفستان بقول له ياي، الإطلالة بقول لها ناي. على فكرة ميمي نفس الفستان شفناه على دانيال هيرينغتون، كانت بحفل الأوسكارز، بس يعني نجوى عدلت شوي بالفستان، يعني زادت عليه الأكمام وغيرها، وطبعا في اختلاف في تسريحة الشعر والميك اب. إيش رأيك بالإطلالة ومين حسيتي أحلى عليه؟ ما شفتي هذا اللي بدي أقول لك إياه، اللي كنت عم بحكي إنه شوف الفرق لما شدت شعرها لورا بالصورة، هيك كيف بين الفستان، ظهر الفستان، اعطيني حقه. هلا صح حلو شو عملت نجوى كرم انه اضافت الاكمام عدلت بطول الفستان لحتى يكون مناسب اكثر لنوع الحفله يلي عم بتقدمها. بس برجع على نفس النقط يلي قلتون، انه لو كان تسريحه الشعر غير والميك اب اخف كان الفستان برز وعطيته حقه للفستان. بشو عملت نجوى كرم؟ انا لإلي ما برز، وانا لإلي خربت الاطلاله، مشان هيك عطيتها ناي. اما مايا دياب فخلال حلقه هيك بنغني الاسبوع الماضي لبست ميتاليك بينك بيبر كات دريس من نيكولا جبران وسباركلي هيلز من لوبوتان. كيف لقيتي هالاطلاله؟ يعني أنا بفتكر شهادتي مجروحة، يعني كل ما بشوف إطلالة لمايا دياب بقول أنا مش معقولة، يعني شو ما رح تعمل مرة الثانية ما بعرف إذا رح يكون هالقد حلوة. كل مرة بتفاجئني بإطلالة مختلفة ومدروسة، هذا اللي بحبه بإطلالاتها. لكن لو هي في عندها ميك اب زيادة، بس الستايل تبع الميك اب اللي معمول فيه ما بيعطيني صورة قديمة، هو ميك اب حديث، عرفتي؟ وعصري. هلا بركي كنت بعدني عم بحكي عم فكر انه على صوت عالي انه اذا كان شعرها لو تركته قصير وبهيدا اللون بفتكر بعد كان عطى ستيتمنت اكثر من ما كانت رجعت طولت شعرها. واللي عندي مأخذ ثاني، هي ست طويلة، ليه بدي احط بلاتفورمز؟ لو كانت لابسه ستيليتو بلا بلاتفورم بعد كنت حبيت اللوك اكثر.
بس برضه ما فيني اقول غير ياي. طيب خلينا نتكلم عن النجمات العالميات اللي شفنا اكثر من اطلاله حلوه لهم هالاسبوع، وكانت اولهم والاكثرهم الفاتا لجيسيكا تشاستين اللي كانت لابسه سترابلس بلو جاون خلال حفل جولدن كاميرا اووردز من تصميم الي صعب، ولبست معاه سيلفر ستراس ساندلز من ريني كوفيلا، وايضا كانت لابسه دايموند سيت من بياجي. بعد كل هالوصف الدقيق خبريني ايش رايك بالاطلاله؟ يعني الوصف أدق من هيك مش ممكن، والإطلالة أروع من هيك مش ممكن. صحيح. يعني هاللون للون بشرتها للون شعرها او ماي جاد تو داي فور. لا هيدا الليبستيك هو يلي خليها تكون هوليوود جلامور. يعني اصلا هي دائما عندها تسريحه شعر غير اولد هوليوود، وهيدا الطول رائع لإلها. لون الفستان، مجوهرات الالوان كيف تناسقها، يعني مش معقول. يعني من تحت لفوق فيني اقول انه ما في ولا غلطه. اطلاله رائعه ولك ياي بتفش الخلق. اما بحفل الفيلم فير بعمان لفتت الانظار جاكلين فرنانديز بصراحه فستان كثير حلو، هارت شيبد سيكوين دريس مع فيذر كيب من جاسميكو، ونفس الفستان على فكره لبسته فوز الفهد بالكويت بالفاشن شو. شو رايك بالاطلالتين؟ ليكي جاكلين مش اول مره بتلبس لجاسميكو، لبست كمان بالفوغ اووردز 2018 فستان لإله، وهالفستان بالذات فستان هيك خيالي قد ما بتحسي خفيف هيك ما كأنه حقيقي. والفيذرز الريش، يعني شو هالفكرة الحلوة الرائعة، غير ما نحكي على اللون. يعني هلا بين الاثنين فوز بشرتها لونها أغمق، هيدا اللون بتطلع روعة عليها من أحلى الألوان يلي للسمر، لأنه تقريبا تسريحات شعرهم يعني اثنيناتهم صراحة نفس اللوك. صح، بس أنا بعتبر لأنه لون بشرتها أحلى مع هيدا اللون، فأكيد فوز بتربح بين هالاثنين وياي لإلها. طيب ميمي، بنفس ايفنت الفيلم فير اللي كان في عمان شفنا سونام كابور واللي أطلت بفستان كان هاي نيك كات مع بافي سليفز، وهذا كان من تصميم إزرا كوتور. كانت أيضا مسوية شعرها يعني بوني تيل فيري هاي، بوني تيل سليك. خبريني إيش رأيك بالإطلالة؟ شفتي شو حلو لما بتكوني لابسة ستيتمنت مع كل هالأكمام الظاهرة والقبة من هون عالية. وهالتطريز الموجود على الفستان بتسريحة شعرها البسيطة، هالبوني تيل العالية. أول شيء بتساعد هيدا تريك لحتى نشد كل الوجه بيصير مبين مشدود. واحد، اثنين، بنخلي الفستان يظهر بحد ذاته ونعطيه حقه للفستان. فأنا بعتبر الحلو بهالفستان بالذات إنه لو كانت القصة الجزء العلوي هي بركة كلاسيكية، إنما هالأكمام هي أضافت عليه طابع عصري وعطته عطى هاللوك الحلو. فما فيني أقول غير ياي لكل الإطلالة. شكرا ميمي، نشوفك الأسبوع اللي جاي إن شاء الله. إن شاء الله.